المهم غير خبي الفيديو غتحتاجيه. كلشي هاجم على فين ما تلقى شي كرموسه. ويلي انوار واثق. لا لا تمشي تمشي تحت رجلك. والله عندهم زيادة. أيوة. انت لازم تجيب بونص زيادة. دري لا بلا داروا لي. لا لا الصب الصب داروا لي الكولا. انت مجنون. صبر. تعال سمي انت. انا ما تعال انت سمي. انا ما يخصني. لا انت خشني. انا ما يخصني قسما بالله. كلشي على الطيحه ديال المول الصفر ناري. بسم الله. هذا باين شي واحد هو اللي مقيدو وقال لي نقز راه ما غيوقع لك والو. قاكله خايبة بزاف. فاش كتكون بنت خالتك زوينة امها والوالدة ديالك كتبدا تعاود. مرحبا بكم. عمر اجي سلم على خالتك وبنت خالتك. السلامة خالتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ السلامة. سلام. هادشي السعديه شوفي ولا يضحك يا الحرايمي دخلها مع الدز دابا وليتي تضحك. ها جلس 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 جلس. باقي تعقل واش كنتو كتجيو تباتو عندنا ونعسو بجوج في الصالون؟ ها يباتو ونفيقو الصباح نلقاو عمر في الزقدانيه وبايل على الدريه وسكينة مفزقه هكاك. باقي تعقلي يا بنتي فاش كان كيقول عليك بالليل؟ لا خالتي كنتيش كتعقلي داتك يا بنتي، اما انا وماماك عاقلين حنا اللي كنا كنغسلو ونجفو. وباقي تعقلي السعديه نهار جينا لقيناه مطلص كله هكا، جينا نسولو قال لك الشكلاط. منين جا الشكلاط؟ جينا نشمو لقينا داك الشام نطلصو هنايا وكان كياكلو يا اختي وكان كيجي بنين. قال لك ها من داك الشي من التحت يلحس فيها. ها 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 هادشي ها ها باقا فيها يلحس فيها. قال لك داك النهار ما ننساش يا اختي. تعقلها بنتي فاش جيتي وكنطلصك حتى انتي قال لك ذوق الشكلاط كيفوق. ويلي شو قدام بنت خالتي كاين شي ام بحال هكا. انا كنحاول نلهي ولاد اختي باش تخرج ماماهم بلا ما يشوفوها. اجي هاد الفيديو كيهربني. فاش اول مرة كتجربي العدسات. اويلي اويلي يا اختي غتكوني عمرك شفتي العدسات راه باينين. شنو كيكون اسمه زعما؟ شنو كيكون سميت بحال هذا اللي يدير هاد التحسينه؟ شنو كتكون سميتو؟ انا نشوفكم واش تجيبوها لاصقه ولا لا. غالبا هاد الانواع هذا، هاد النوع هذا بهاد المشطه هادي بهاد ال style هذا شنو كيكون اسمه؟ غالبا شنو كيكون اسمه هاد النوع هذا؟ يلا نشوفكم واش تجيبوا الاسم صحيح ولا لا. اللي كيعرف شنو كيكون اسم اللي كيدير بحال هاد ال style هذا يكتبها لي في les commentaires. غير نتزوجوا نبرعك شهيوات. شوفوا الشهيوات. شهيوات واش بعك شهيوات مورا زوين. شهيوات شغل هذا نضرب ما تغيط نهار العيد تسمي الله اكبر. كلشي على شكون؟ ويلي. إعادة تمثيل الجريمة. بديش ألعب. أنا ضربته هيك وهو هيك. هذه إعادة تمثيل جريمة حقيقية. شغلات شفاط، يعني شغلات هذيك aspirateur 1000 واط. شوف. عطاها الضوء ساعة خوات لي الكاس. أسوأ أنواع الغدر. ناري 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 اش داروا لي هادو هما الغداره صحاب السوق.